الرحمن الرحيم. اهلا بكم في قناه ست البيت. النهارده ان شاء الله هنعمل لحمه ببصل ونعمل كمان المكرونه بطريقه حلوه قوي وسهله. وقبل ما ابدا الفيديو عايز اشكر من داخل مصر وخارج مصر كل الناس اللي بتدعم القناه وربنا يوفق الجميع. انا حطيت اللحمه اهي وحطيت عليها شويه ميه هنعين الريم ونيجي مع بعض. انا لازم بحط ميه للحمه او الفراخ، لازم اعين الريم ده ماشي، عشان ده اللي بيخلي اللحمه زفره او الفراخ زفره ماشي. هنعين بقى الريم ده يا جماعه. انا كده عينت الريم، بقت الميه رايقه ازاي. هنسيبها بقى تستوي ونيجي مع بعض. دلوقتي انا حطيت سمنه وورق دار وشويه زيت، هنحمر بقى المكرونه ونيجي مع بعض. هنا المكرونه اقلب فيها بقى. انا عايزه المكرونه بقى تتحمر زي الرز بالظبط، شعريه ماشي. دي مكرونه محمره يا جماعه، وهنحط لها قوطه عشان تبقى برضه بالصوص. هنفضل نقلب بقى كده ماشي ونيجي مع بعض. يا جماعه المكرونه كده بصوا اهي قربت تتحمر. بس انا معلش مش عارفه اقلب عشان بصور بايدي واعمل بايدي، بس انا بوريكم بس المكرونه بتوصل لايه. هنفضل نحمر فيها كلها كده وايه ونيجي مع بعض ماشي. قربنا تستوي اهي ماشي. هنفضل نقلب برده فيها كده، ما تخلوش تتحرق يا جماعه، احنا عايزينها ايه زي الشعريه بالظبط ماشي. بس تقلبها كلها ايه عشان كله يبقى زي بعض ماشي. انا بقول للبنات المسلمين دول شاطرين ما شاء الله. هي قربت اهي ماشي. هنحط بقى بصوا القوطه، نحط ميه. انا حطيت التوابل وحطيت وشطه ماشي. لو عندكم اطفال ما تحطوش. وحطيت كمان الصلصه اهي وسويتها ميه. هنسيبها بقى تستوي. اول ما تلاقوها بقى كده قربت تشرب كده نوطي عليها خالص عشان تستوي. خلاص اللحمه اهي الميه قلت خالص. هنحط فيها البصل ماشي، نقطعها شرايح. هنقلب بقى كده نسيبها تستوي شويه ونيجي مع بعض. هنحط كمان القوطه مقطعاها قطع كده صغيره ماشي، مع قرن فلفل حراق. لو عندكم اطفال ما تحطوش ماشي. وهنقلب برده كده ونسيب كل الحاجات دي تنزل بقى الطعم بتاعها ونيجي مع بعض. يا جماعه حلو قوي. هنحط بقى ايه 3 بطاطسات كده مقطعاهم مكعبات ماشي. الاكله دي حلوه قوي يا جماعه، عايزه تعملي جنبيها رز برده حلوه قوي للعزومات ماشي. انا بقول للبنات المبتدئين هنقلب بقى الحاجات دي ونيجي مع بعض. عندي فلفل كمان الوان حطيت عشان ايه اكله ايه متكامله ماشي. هنحط بقى ايه شويه ميه وكمان صلصه مفرزه. انا حطيت كمان القوطه المفرزه وحطيت كمان فصين توم بالكزبره. هنقلب بقى الحاجات دي ونسيبها تاكل مع بعضيها. ونحط بقى التوابل. شويه التوابل انت عندك هتحطي ايه. هنحط فلفل اسود وشطه ماشي. هحط بقى ايه وملح واسيبها بقى ايه تستوي. خلاص اهي اتشربت. هنقلب بقى كده بصوا شايفين المنظر ما شاء الله، كلها صوص بقى القوطه اللي انت حطيتيها. هنقلب بقى كده ونسيبها برده ايه على نار هاديه خالص. المكرونه خلصت هنقفل عليها بقى. ادي الاكله خلصت اهي. طبعا لو عايزين تحطوها في الفرن عشان تاخد وش حطيها في طاجن وحطيها بقى في الفرن ماشي. مكرونه شايفين، وادي العصير والسلطه طبعا العيش البلدي، وبألف هنا وشفا.